شو هالفستان الحلو؟ شعراتك curly كثير حلوين، شو بدك تعملي فيهم؟ ليش؟ بدك تعمليهم lisse؟ ايه. وبدك تقصي؟ ايه. ايه؟ ايه. تكرم عينك. شو اسمك؟ جوليا. جوليا، من وين جاية جوليا؟ من السعودية. من وين؟ من السعودية. من السعودية؟ دغري جاي من السعودية لتعملي شعراتك؟ ايه. بتكرم عينك، على شو عم تحضريني؟ على اليوتيوب تيك توك. على اليوتيوب وتيك توك؟ ايه. يلا تكرم عينك، شو بنقول هلا؟ Let's draw. Let's draw. Let's draw.